أيدي أحفاد مردخاي. ايه. ايه، فمخنزرين الخنازير طالعين عم يتخنزروا برا بالشوارع، تلطيش بينهم بين بعض، خنازير الدواعش وتشبيك بنات ولا تعرصة، يعني تعرصة داعشية بالشوارع مفلتين. يعني إيه، يوم هي دينهم الخنازير اعتقد، العالمي. هي كل دينهم هي. لعنة الله عليهم، مخنزرين الشوارع آمين كل يا رب. الخنازير مفلتة، لعن دينهم. يعني احفاد عائشة، كيف بدك اياهم؟ لمين بدك اياهم يطلعوا؟ ايوه، احفاد عيوشة شاطرة قالتهم، وهدنك يلعن دينهم وانجسهم، كله انجس من بعض. باين لهم. الذكورة خربت خربت. والانوثة خربت. والمخانيث، لعنة الله عليهم، كلهم انجاس، خربت كلهم الإصابة. انجاس الدواعش. اي والله انجاس. قربت نهايتهم ابو حسين، قربت نهايتهم، مو مطولة بقى، دور ان شاء الله. كل داعش على وجه الارض نجس، ما في انجس. شمتانين اولاد الحفصة. قال في واحد عم يقول علم، سمعته كان عم يحكي مع واحد، فكرني ما سمعانه، عم يقول علموا إيه. علينا. قلت له والله لخلي اجهزة مكافحة الارهاب كلياتها تعلم على مؤخرتك يا ابن الحفصة. يلعن شواربه. ابن الحرام شمتان على اللي صار بالشباب الطيبة جيرانكم اخواننا شمتان. والله. ولادين الحفصة شمتانين، الله يلعن دينهم ولادين بس حدا يقول لك، بس حدا يحكي على حزب الله. هلا حكيتهم بال group، كانوا عم يحكوا، قال والله انه حزب الله ومدري شو، اليهود وما اليهود. قلت لهم انتم شو عملتوا؟ ضربتوا فتيشي ولا قعدتوا على الانترنت مثل سوسو وشوشو عم تحكوا وتفصلوا حكي وتعلقوا؟ معلم، انا اول ما سمعت اصلا حكى على السيد، بتعرف شو واحد شو حكى؟ معلم معلم، انا ما قدرت امسك اعصابي لما حكى زميره على السيد. قلت له الزميره مؤخرته بدي افتعل بربه اللي هو الفرج، هو بيعبد الفرج. عرفت شو؟ ما خليت مسبي على وجه الارض الا وسبيته يا ابن الحفصة. صار يقول لي اسف اسف اسف، يتاسف. قلت له بدي خلي اجهزة مكافحة الارهاب بالعالم كلها تعلم على مؤخرتك. لعنهم الله، لعنهم الله. شمتانين ولادين الحفصة، يلعن دينهم. قد ما يشمتوا يشمتوا، بيعرفوا حالهم انه هني جبانين وما لهم خرج يعملوا مثلنا، مثل ما عملنا نحن. قد ما يشمتوا بيعرفوا من جواتهم، هني بيعرفوا انه ناس جبانين ما بيقدروا يعملوا اللي عملناه نحن. شو عملوا بسوريا؟ هربوا مثل الفيران. معلم آل زميرة والله نخليهم يزمروا من كل فتحة من جسمهم، يفضح عينهم ولادين الحفصة يلعن دينهم. هدول بيكرهوا سيدنا علي أكثر ما بيكرهوا شيء بيكرهوا بحياته. عدون عدون، ما هني كانوا بيكرهوا أجدادهم يعني. نصر الله لقب من ألقاب المولى المقدس، قاعد عم يقول زميرة، اي والله خلي كل فتحة بجسمه تزمر ابن الحفصة. اتركوا اتركوا يحكي اللي بده اياه، اتركوا بده يحكي، بده يأثر على مولانا علي إذا حكى. اتركوا يحكي اللي بده اياه، ما راح يسبوه، راح يسبوه بظهرنا وبوشنا، لا تخاف، إذا ما كان على الفيس راح يسبوه بمكان ثاني. ما هي شغلتهم يعني، من هني أحفاد بني أمية بني مشحش، هي شغلتهم يعني. وحيفاوية ولادين حفصة يلعن دينه. عليكم إذا جد عمر وست عيشة، شو بدك تاخذ منه؟ بدك تاخذ منهم حق وخير؟ لا تخاف، قربت إن شاء الله، قربت شهور وبيعلنوا افلاس الدين تبعهم. ما شايف كيف عم يلحدوا؟ كلهم عم يلحدوا. اللي بيحكوا عربي من اولاد عيوش هن الراس الصهاينة مو الدنب. لكن لكن الدنب، لكن هن مو الدنب، هن الراس الصهاينة هذول. هن اليهود بس عيوش، هن الراس الصهاينة، وعيوشه هي مؤسسة الصهيونية العالمية. يلعن دين العيوش. لكن لكن هن يهود نفسهم. شو مفكر؟ هن اليهود نفسهم هن ما يعني تفكر انهم بيختلفوا عن اليهود، هن واليهود نفس الديانة ونفس المعتقد، بس ولكن بيتمسكوا بالاساس بالاسلام بدين عيوش وعمر. يعني يشوفونا نحن مسلمين وهن من تحت الطاولة يهود، يهود خيبر. عم تسمعني ابو حسين؟ عم بسمعك. وفي اخ هون فلسطيني مستنير من مواليد الحجاز كمان عم يسمعك، واخ مستنير يمني كمان عم يسمعك. قل له بيسلم عليك صديقنا من سوريا وبيقول لك عم يسمعني؟ عم يسمع، عم يسمع. يا هلا حبيبي، كيف حالك؟ طيب؟ شلونك؟ الله يسلمك يا رب، شو أخبارك؟ الحمد لله، ايش اخبارك انت؟ فلسطيني طيب؟ اصلك؟ فلسطيني اصلك حضرتك؟ ايه فلسطيني انا حبيبي. والنعم. احلفك بالله وبرسول الله، كل شيء صار لك عايش بهالكره الارضية بهالدنيا، عمرك شفت السنة فاتوا عملوا شيء بفلسطين مثل ما عم تعمل الشيعة؟ معلم حبيبي، بدون ما تحلفوا لك، هذا انسجن بسجون الدواعش وتعذب من الدواعش، كانوا يبطحوه على الارض متسطح. اي والله. ويشوطوه بالبواط تبعيتهم، وكسروا له سن من اسنانه وما خلوا مكان بجسمه غير يشوطوا، يشوطوه هو بالارض، يضلوا يشوطوا فيه يشوطوا فيه، تكسر تكسير من الدواعش، فما يحتاج يعني، هو معبى جاهز. لو قل له معلم روح فوت عملية فدائيه بنص الدواعش ما عنده مانع، مشتري الموت ومستعد يلعن دينه وسلسفيلهم واحد واحد. لعن الله ارواحه. هلا في صديق عندي من جماعة حزب الله، من رفقات اخواننا بلبنان، عم يقولوا بجوز يفتحوا تطوع بجيش الحزب بلبنان، اذا فتحوا كلنا رح نروح. ان شاء الله بروح انا كمان. والله اول العالم رح اروح انا. اي والله، يلا معاك على طول، دق علي. والله باذن الله، باذن الله اول واحد رح نروح. والله دق علينا ان شاء الله، على طول معاكم احنا ان شاء الله. هلا في اخباريات، انا عسكري على راس عملي، عرفت شلون؟ مو مدني انا. في اخباريات رح يجوا ياخذوا كتايب من عندنا، كتايب من الجيش السوري. ما يحتاج، خلص هو فعلا يعني انا مجربه الى الان كويس يعني، هو عمل لك اي مهمة هون وكذا، هو رهن الاشارة. تمام باذن الله. نحن عم نحاول نرعبهم بقدر الامكان بالطرق المتاحة يعني، الحمد لله. اليوم ابو حسين، اليوم اجانا امر اداري على مكتب الامن، اليوم اجانا امر اداري انه في كم كتيبة بده يسحبوه على لبنان عند اخواننا بالحزب. نعم. ان شاء الله بلكي بيحطوا اسمي معه. اصلي عليه كفو. هدول قدنا يا زلمة، مولانا علي معروف بالكرة الارضية كلياتها، عند كل الطوائف في الكره الارضية، ولا حدا بيقدر بيجابه، مو شيعي ولا مقصر، ربع مقصر ما بيقدروا يجابه، لانه الحق مبين مثل الشمس يعني. الشباب الطيبة موجودين، هم متأثرين من الشباب الطيب اللي عندهم جبل محسن جبل عامل موجودين يعني. ايوه كل اخواننا العلوي والشيعة بلبنان عم يقاتلوا، حتى جماعة علوية جبل محسن كلياتهم هلا مع الحزب عم يقاتلوا كله. أصلي على الدين، أصلي كفو كفو. فشروا بلب عينهم هني العمى. نحن خلقنا مشان نموت يا زلمة، ما خلقنا مشان نحب الحياة ونخاف ونتجبر. اي والله. مولانا علي شو قال؟ قال أترجف قلوبكم وعلي بها. هي قال لهم اياها بمعركة خيبر. طبعا لمين؟ للمؤمنين اللي كانوا تابعين للعلوية الأصلية. ولا مو بس هيك، انه يعني ما بنموت، يعني هن مفكرونا متنا بس نحن ما بنموت، عرفت شو؟ هن شمتانين اولادين الحقصه. بدنا نطلع من تحت الارض معلم ونخطف ارواحهم الدواعش، يلعن دين واحد واحد. داعشي او سنة او واحد كلب منهم فتح تمه قل له انت شو ساويت؟ ضربت فتيشات ببيتك ولا عم تلعي وتحكي على الفيس مثل سوسو وشوشو؟ بايع دينه وشرفه، ما همه لا قضية ولا مضيه ولا شيء معلم. اللي بيبعث الموضوع انه فلسطين كلها سنة. ما عنده دين، ما عنده شرف، يلعن دينه. ما عندهم لا دين ولا عندهم شرف. لا والله ما عندهم دين. ما عاد تعرف شو هن، سنة، نور، بقم، غجر، ما عاد تعرف شو هن يا زلمة. معلم مسحت لك الارض، هذا اللي تمخلص علينا يقطع عينه وانجس وشمتان. مسحت لك الارض، لعنته وسبيته وقلت له نذل وكلب وخنزير لعنة الله عليه، الين ما اخر شيء صار يقول اسف اسف ويعتذر. يفضح عينه، يفضح عينه. الله الله، هدول اعداء مولانا علي، هدول اعداء مولانا علي من يوم اليوم، من دور دور، من عصر مولانا علي هن اعداؤه. شمتان لو عاد عم يتمالس هو ورفيقه، يقول له انه اوه جاي دفعة بياجر كذا ومش عارف شو، كك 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 ويضحك وكذا، وصار بده يحكيها نكتة وكذا. يفضح عينه ما انجس. ايه ابن الحرام. هي شغلته نجسين، هي شغلته نجسين. خلي على الكل يشبعوا، خلي على الكل يشبعوا. العالم كلها بتعرف الواقع وبتعرف الحق، واللي عم تعملوا شيعة مولانا علي، إن كان علوي مقصر شو ما كان يكون، ما هن ما فيهم يعملوا أصلا، هن ما بيفكروا يعملوا لأنه أجبن من هيك. إنه صحيح. عم يقول له رفيقه، قال له حلوة، قال له حلوة مرتبه، علموا عليهم. قلت له بدي اخلي الاجهزة مكافحة الارهاب كلها تعلم على المؤخرات الارهابي، انجاز جرذان داعشيه الله يلعنهم. خليه يفصل يا ابويا. بس شاحن يقول لك. خليه يشحن سيارته يا ابويا، ايش هو؟ ولا يفصل. انت كم فيه؟ صفر. بطاريتك بس كم جواله؟ غريبة ما شحنه من أول جوال، أول خليته دقيقة 7%.